I smell the smell of roasting Irishmen. Oh, yes. Hello. I also smell the smell of tobacco, which is forbidden in my presence for all except for one, my new wife, Edna. Fucking Irish is being rendered to smoke and fat. I own half of Boston now, so out of respect for my restored authority, put the fucking cigarette out now, Tommy. نعم يا أصدقاء، رحلة 9 سنوات شفنا فيها 6 مواسم انتهت باي اوردر اوف ذا بيكي بلايندرز. ظاهرة العصابات البريطانية التلفزيونية على البي بي سي انتهت. لو ما تعرف ايش هو البيكي بلايندرز وداخل الفيديو هذا صدفة، فاحنا قلنا لك ليش لازم تتابع بيكي بلايندرز في هذا الفيديو. اما لو عارفه وتبغى تعرف الاشياء اللي عشنا معاها وعشقناها في هذا المسلسل، فاحنا ذكرناها هنا. اما لو تبغى تشوف مراجعة للموسم الخامس بس، فاحنا عملناها هنا. اما لو انت زينا خلصت السادس وتبغى مراجعة حارقة وداعية للبيكي بلايندرز، فأهلا وسهلا بك، أنت في المكان الصحيح. Let's go. نبدأ كالعادة يا أصدقاء بملخص سريع لأحداث الموسم، اللي بدأ باكتشاف تومي إنه الجيش الإيرلندي بقيادة هذه اللعينة هم اللي منعوا اغتيال موزلي نهاية الموسم السابق، وهم السبب في موت السنايبر بارني وأبراما جولد والعمة بولي اللي تمثلها القديرة هيلين ماكروري واللي توفت فعلا السنة الماضية. We live somewhere between life and death, waiting to move on. And in the end, we accept it. وبعدها باختصار شديد يدخل تومي مغامرة سياسية مخدراتية مع أوزولد موزلي الفاشي اللعين اللي جايب لنا واحدة فاشية لعينة زيه اسمها الليدي ديانا هذا الموسم، ومع أيضا أنكل جاك عم جينا زوجة مايكل اللي هو كمان بالإضافة للاثنين اللي قبله يبغوا يقتلوا تومي. مايكل يبغى يقتل تومي ظنا منه إنه هو السبب في موت أمه بولي. I will take revenge on Tommy Shelby. تومي فجأة تطوع، بطل شرب، وسجن مايكل بخدعة رهيبة. دق على مطار في بوسطن، قال لهم في واحد حينزل معاه أفيون. انسجن مايكل، بدأ هو تومي يهرب أفيون ويجيب فلوس كثير. فجأة بنته ماتت، روبي، بمرض في رئتها. السبب فيه كان ياقوتة زرقاء أعطاها تومي لوحدة جيبسي في الموسم الثالث، مما أدى لموت ولدها. فقامت هي سوت لعنة، موتت روبي. فقام تومي عصب، زعل، جاب رشاش وقتل الغجرية وكل قبيلتها. وبعدها جاء الدكتور حقه قال له اسمع، لما انكشفنا عليك اكتشفنا انه انت كمان عندك مرض وما باقي لك في الحياة الا سنة ونص بالكثير. يرضخ تومي للامر الواقع ويكتشف انه عنده ولد من علاقة قديمة عايش مع الغجر، يجيبه معاه يضمه للعيلة. يبدأ يخطط يقفل كل حاجة قبل ما يقتل نفسه عشان المرض لا يقتله. يخرج آرثر من الإدمان بعد ما كلم زوجته السابقة. ياخذ بيت لليزي زوجته وولده. ينهي تجارة الأفيون في برمنغهام. يهدم بيته ويبيع معظم ممتلكاته ويسوي اجتماع أخير وداعية للعائلة. To family? To family. Family. Sometimes it is shelter from the storm. Sometimes it is the storm itself. وفي الحلقة الأخيرة تنقلب كل الخطط اللي مسوينها موزلي وأنكل جاك والجيش الإيرلندي عشان يقتلوا تومي عليهم. فيقوموا يهجموا على الجاريسون باب حقة الشلبيز عشان يقتلوا آرثر، إلى أنه آرثر يقلب عليهم الخطة ويقتل الجيش الإيرلندي وينتقم لبولي في مشهد عظيم. ويجي دوك الولد الجديد لتومي عشان يقتل بيلي الخاين اللي يشتغل عند الأمريكي جاك، ويطرد فين شلبي من العائلة. واخيرا تومي يغير مكان القنبلة اللي كانت المفروض تنفجر فيه وسيارته ويحطها في سيارة الاعداء، ويخرج مايكل شيلبي متفاجئ. فيقوم تومي يقتله برصاصة في عينه. Well, it was half of me. Still visits me in my dreams. She'll visit me no more.
وبعد شهر من كل هذا القتل والوداعيات نشوف تومي شيلبي مستلقي على الخضار كذا في تلة ويقوم وجنبه عربة فيها باقي متعلقاته وذكرياته القديمة. وفي اللحظة اللي يجي يقتل فيها نفسه يشوف رؤية ويشوف روبي بنته الصغيرة تجي تقول له لا تقتل نفسك انت اصلا ما انت مريض. بعدين يكتشف ورقة من جريدة ويشوف فيها دكتوره ماشي مع اوزولد وزوجته الفاشيين، فيروح يواجهه وفعلا يكتشف انه هو ما هو مريض. وفي اللحظة اللي كان حيقتل تومي فيها الدكتور يتراجع وما يقتله ويرجع للتلة ويشوف عربته اوريدي محروقة وفيها ماضي ومتعلقات وكلها. فنكتشف انه هذا كله دلالة على تغير تومي وتطهره وتحرره من ماضيه وشياطينه وانه اصبح شخص جديد. خصوصا ايضا شفنا الدلالة في الحصان، كان راكب حصان ابيض مقارنة بالحصان الاسود اللي شفناه فيه في الموسم الاول. اهلا بك تومي شيلبي، الانسان الملتزم الرائع اللطيف الجميل الذي لا يقتل لا يكذب ويفعل الخير دائما. بيكي بلايندرز زي ما تعودنا يا أصدقاء مو أهم شيء في القصة. نعم اكشلي القصة في هذا الموسم يمكن تكون أسوأ قصة مقارنة بباقي المواسم، والأحداث زيها زي باقي المواسم في الباك جراوند. ما هي المهمة ولا هي المتعة الحقيقية كانت في الشخصيات وتفاعلها مع بعض، خصوصا وأنه هذا الموسم كان التركيز فيه كبير على شخصية تومي وتعقيداتها ومحاولاته للخروج من آلام ماضي، سواء كانت من الحرب أو من شياطين الناس اللي قتلهم خلال صعوده لسلم المجد. طبعا هذا مو معناه انه مرة كنا محصورين في هذه الدراما والفنية، كان في سطاوة البيكي بلايندرز يلد بس كانت اقل من المعتاد. Now my opera is called America. America is my fucking masterpiece. في هذا الموسم شفنا نهاية مرضية لأغلب الشخصيات. نبدأ بتومي اللي نهايته كانت انه تغير واصبح انسان كويس، واكشلي ما كانت الصراحة مرضية هذه بالنسبة لي، كنت اتمنى يموت. نعم كنت أتمنى نهاية البيكي بلايندرز نشوف كذا موتة فخرية لتومي شيلبي يدفع فيها ثمن كل الدم اللي يعني سلبه في ماضيه، ولكن نظرا أنه في فيلم قادم أعتقد أنها نهاية مقبولة. في النهاية تومي يا أخوان، إذا كانت نهايتها جيدة تومي قال لها أنه إذا كان في أحد المفروض يكون سياسي فهو أنت مو أنا، فهذه دلالة أنه هي ممكن تشق طريقها سياسيا. آرثر كانت نهايته أيضا جيدة، التزم وترك المخدرات. بولي وحشتني، نعم وحشتني اللعنة. الصراحة المسلسل من غيرها ناقصه شيء. 45 years old and still breaking hearts, eh? Yeah. It's a Polly. Holly Gray. Polly. اللي أزعجني هو ترك شخصيات بنهايات مفتوحة وإضافة شخصيات جديدة في الموسم الأخير. موزلي راح تزوج ديانا وما نعرف إيش صار فيه. ديانا كانت إضافة يعني غريبة رغم أنها الممثلة جيدة وأدائها جيد، بس ما شفت إضافتها الكبيرة للحبكة. هيدن ستاغ اللي جابوه يمثل انه هو امين المستودع حق ليفربول، رائع الشخصية، والممثل ستيفن جراهام خرافي، الى انه ما اضاف لي اي شيء برضو على الحبكة. إزايا الخال الجديد، دوك ولد تومي، كلها شخصيات كذا انزرعت بشكل جديد، واعتقد انه ممكن نشوف لها تطور اكبر في الفيلم، بس ما اضافت شيء للموسم ولقوة الموسم هذا. عندي بصيص امل انه ستيفن نايت الكرييتر من جد يبغى يقفل كل الخطوط المفتوحة كذا ويقفل الحبكة بشكل مرتب في الفيلم الأخير هذا اللي حينزل بعد الموسم السادس، وإنه الموضوع ما هو مجرد حلب وتجارة. أتمنى ذلك. يمكن في أشياء فعلا يعني كانت مهمة بالسنة ما وضحت لي، يمكن هم فعلا كذا بس بيمطوا عشان الفيلم، أو يمكن أنا كبرت وعجزت يا إخوان وما عاد صارت يعني تهمني سفاسف الأمور. I need a fucking final act, right? Just a final fucking act. My opera. أكثر الحلقات اللي عجبتني كانت الخامسة والسادسة، وفيها كانت لحظات ومشاهد قشعريرة. في لحظة مسك فيها المسدس تومي في وجه ستاغ وقال له شايف الشعور هذا ولا مخدرات العالم كله ما تجيب لك هذا الشعور. كانت لحظة صراحة مقشعرة. في المشهد حق تومي وليزي في غرفة النوم لما اعترف لها قديش هو يحبها واعتذر لها على كل البهدلة، المشهد كان one continuous shot مرتب مكتوب صح ومتصور صح. في أيضا المشهد اللي في النهاية لما آرثر اكتشف إنه تومي حيموت وصارح وحضن وبكي، أنا هناك دمعتي كانت هنا الصراحة، يعني حقيقي
المؤثر والمحرك في هذا الموسم أبدا ما كانت القصة، وإنما كانت دراما العائلة والمشاهد اللي قاعدة تصير بينهم. On your feet. On your fucking feet. On your feet, soldier. On your feet. Turn the fuck up, come here! طبعا ما حقعد أكلمك على الصورة والموسيقى والأغاني لأني ياما تغنيت فيهم في الفيديوهات السابقة. ما حصل في هذا الموسم يا صديقي هو امتداد للعظمة والإبداع السينمائي للبيكي بلايندرز. بدعة سينمائية، كل لقطة كل مشهد، الجو العام للمسلسل محافظ على الكواليتي حقه من الموسم الأول. You said you control the time when your name is on the fucking watch, Tommy. Now your time is over. ولا حكيك على الأداءات التمثيلية، طبعا كلهم رائعين حقيقي، ما في أحد أقدر أقول عنه ضعيف، كلهم كانوا ممتازين. تومي شيلبي خصوصا، كيليان ميرفي، 9 سنين 6 مواسم تحافظ على أدائك وشخصيتك بهذا الاتزان وبهذه القدرة، وتتفجر في الموسم السادس والأخير زي كذا وتحسسني بكل شيء. I've no limitations. ختاما يا أصدقاء، هذا كان الفاينل أكت ونهاية الأوبرا حقت فيلمر مع البيكي بلايندرز. هم كانوا ناويين 7 مواسم، بعدين مع كوفيد قال لك 6 مواسم وفيلم. إذا نزل الفيلم حنشوفه أكيد، هل حنراجعه ما أعرف، بس اللي أعرف إنه هذه آخر مراجعة لمسلسل بيكي بلايندرز. 6 مواسم رائعة من ظاهرة تلفزيونية عظيمة عشنا فيها معاكم. قولوا لي إيش عجبكم فيها، وشاركوني لحظاتكم المؤثرة والرهيبة اللي شفتوها في الموسم الأخير تحت في التعليقات. شكرا لكم يا أصدقاء على كونكم معنا خلال هذه الرحلة. شكرا للبيكي بلايندرز. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، ودائما كونوا فيلمرز. By all of the Peaky fucking Blinders! I told him to put the fucking secret out now, but Tommy, that's Tommy. Gets angry, he crosses the line, and what a shame for this opera to end like that.